الصلاة والسلام اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا لطيف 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 يا حفيظ يا مغيث يا الله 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 يا من كلما نودي أجاب يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا ومن بجلاله يمشي السحاب يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله ومن رد يوسف بعد بعد يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا ومن رد يوسف بعد بعد وكان أبوه ينتحب انتحابا يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف موسى في الدجى
ثم ألهمه الخطاب. يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله، يا لطيف يا حفيظ يا مغيث. يا من كلم موسى في الدجى بلطف كلاما، يا لطيف يا حفيظ يا مغيث. ثم ألهمه الخطاب. ويا من خص أحمد واصطفاه، ويا من خص أحمد واصطفاه، وأعتق في شفاعته الرقاب. قلتم بنا في القضاء، يا لطيفا في الخفاء قلتم بنا.
بنا في القضاء يا إلهي، الطف بنا في القضاء يا لطيفا في الخفاء يا إلهي، يا لطيفا في الخفاء الطف بنا في القضاء يا لطيفا في الخفاء يا قريب العفو قد لدت ببابك وتشفعت فيه آي كتابك فاقبل التوبة مني فاقبل التوبة مني يا إلهي واهدني للنور واهدني للنور واشرح بالهدى كن مجيري يا كن مجيري حين لا ألقى من الناس مجيرا كن مجيري كن مجيري حين لا ألقى حين لا ألقى من الناس مجيرا كن نصيري كن نصيري حين لا ألقى من الناس نصيرا يا قريب العفو يا رب بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر يا الله يا من له القدرة فرج علينا همنا وغمنا وكربنا يا الله يا من له القدرة فرج علينا همنا وغمنا وكربنا
شرف اللب جه النبي عليه الصلاة والسلام. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله.